مشاهدينا مساء الخير واطلاله جديده وحلقه جديده من برنامج الجسر. النهارده بندخل عالم الصين. يمكن الصين في الفتره الاخيره بدا الاهتمام بالقراءه عنها، عن الثقافه الصينيه، عن الملابس والازياء، عن الاقتصاد. يمكن لان الصين فرضت نقدر نقول نفسها على الساحه الدوليه كقوه عظمى. كمان الصين في السنوات الاخيره خرجت شويه عن عزلتها وبدات تحاول تنشر الثقافه الصينيه، اللغه الصينيه في عدد من الدول، ومصر كانت من الدول المهمه بالنسبه للصين عشان تعرف القارئ المصري بالثقافه الصينيه. النهارده بنقف عند كتاب مهم جدا مترجم من اللغه الصينيه الى اللغه العربيه بعنوان لمحة عن الثقافه الصينيه. الكتاب يمكن في جزء تاريخي شويه وتوثيقي شويه، ليه؟ لانه هو بيتتبع الاسرات التاريخيه اللي حكمت الصين، الامبراطوريه الصينيه، مراحل الضعف ومراحل القوه، بعض المناطق داخل الصين واسباب التسميه او مسمياتها وسبب التسميه. كمان في جزء خاص بالتقسيم الاداري الصيني، بيتكلم عن الثقافه الصينيه، مفهوم الثقافه اولا ومعنى ايه الثقافه الصينيه. بالثانيه يكون معانا مترجم الكتاب دكتور العزيز حمدى، رئيس قسم اللغه الصينيه بكليه اللغات والترجمه. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بيك يا استاذه ماما. خلينا نقف عند فكره الكتاب. الكتاب بعيون صينيه، يعني كاتب ومؤلف الكتاب هو مؤرخ صيني. نعم. الكتاب اللي احنا بصدده في هذه الليله وفي هذه الحلقه كتاب مهم جدا في الصين. المؤلف بتاعه مؤرخ مشهور في الاوساط الاكاديميه الصينيه، استطاع ان هو يجمع الثقافه الصينيه، صفاتها، مميزاتها، خصائصها، مراحل تطورها، وبدأ بطرف الخيط في الكتاب هو تعريف مفهوم الثقافة في الصين. ونحن نعرف جميعا أن مفهوم الثقافة من أكثر المفاهيم تشعبا في الآونة الأخيرة. مفهوم مطاط شوية؟ مفهوم مطاط جدا. لحد النهاردة أنا عندي تقريبا حوالي 300 تعريف، أكثر من 300 تعريف للثقافة في العالم. وهنا بتتضح لنا أهمية الكتاب من الوهلة الأولى، وخاصة ان احنا في العالم العربي ما عندناش معلومات كاملة او شاملة عن الثقافة في الصين، فكل ما اتى الينا من الصين عبارة عن مقطوعات متناثرة او مقتطفات منصورة عن الثقافة في الصين. بس ولكن هذا الكتاب في العالم العربي، اسمح لي بس اعمل مداخلة، نقدر نقول فكرة نمطية عن الصين، يعني احنا عندنا تنميط لفكرة الثقافة الصينية، العادات والتقاليد. طبعا احنا عندنا يعني هو مجرد مقتطفات، مجرد معلومات سطحية بالنسبة للثقافة في الصين، لأن الصين ثقافة عريقة جدا بتمتد إلى أكثر من 7000 سنة. الصين دولة كبيرة، الصين مهد الحضارات والأخلاق والفلسفات القديمة، مهد الاختراعات والاكتشافات قبل أن تظهر في أوروبا بحوالي أكثر من نصف قرن، وده هنشوفه وإحنا بندردش عن موضوعات ومضمون الكتاب. ولذلك الصين هي قارة قائمة بذاتها ثقافيا وأيديولوجيا وديموغرافيا، ولا غضاضة أن يطلق الناس على الصين بأنها جنة المؤرخين. بس حضرتك بتقول إن مفهوم الثقافة هو وقف عنده وحاول يقدم تفسيرات ليه، خاصة إنه مفهوم مطاط. طب مع إنه هو مفهوم مطاط شوية وهيكون متشعب، هو بدأ تحديدا من أي مرحلة تاريخية؟ هو بدأ من تحديد مفهوم الثقافة منذ العصور السحيقة، يعني من قبل الميلاد، وتطور خلال هذا المفهوم في الصين حسب الظروف الداخلية والأقليمية وحسب تطور الحياة الاجتماعية والعلوم والأخلاق في الصين. ولكن هو عموما في البداية هنلاقي كلها تعريفه للثقافة كله محصور خارج النطاق الصيني، خارج داخل نطاق الثقافة الصينية، يعني لم يتشعب إلى المفاهيم الغربية أو إلى التعريفات الغربية بالنسبة للثقافة، لأن هو بيتناول الثقافة ومفهوم الثقافة داخل أرض الوطن بالنسبة له وهو الصين. فاحنا هنلتقي بوجبة صينية خالصة، وجبة ثقافية خالصة صينية من الألف إلى الياء. أنا قلت في مقدمة الحلقة إن هو هنا كتب عن الثقافة الصينية بعيون صينية، مش مفروض برضو يكون كان في آراء خارجية بتدعم وجهة نظره؟ عشان ممكن يكون هو مش هنقول فكرة الموضوعية أو الحيادية، بس هو كتب لأنه داخل المجتمع، لكن ممكن الآخر سواء الغربي أو الشرقي يشوف الثقافة الصينية بمفهوم تاني أو بمنظور آخر. نعم، هو عرض هذا المفهوم الثقافة بالنسبة للصين وخصائص الثقافة الصينية في ضوء الأوضاع الحقيقية، في ضوء التطورات الحقيقية اللي شهدتها الصين دون تميز أو تحيز، بل هو بينقل لنا الواقع سواء كان تاريخي أو أخلاقي أو أكاديمي بحذافيره، ولذلك هو يتسم بالموضوعية والعقلانية. اما بالنسبه لتعرض مفاهيم الغرب مثلا او الكتب او مؤرخين اخرين ليسوا صينيين بالنسبه لمفهوم الثقافه الصين والثقافه الصينيه، فده طبعا موجود جدا منذ القدم، منذ القرن الثامن عشر، وحركه التثقيف في اوروبا وحركه التنوير في اوروبا التي استعانت كثيرا بالافكار والمفاهيم الصينيه الاخلاقيه، وعلى راسهم افكار وتعاليم فيلسوف الصين الاكبر كونفوشيوس.
ولكن هذا الرجل هو ينقل لنا الواقع التاريخي والاكاديمي في اطار الثقافيه، تاريخ وتوثيق بما شاهدها او بما ينطق به الواقع. المنهج اللي اعتمد عليه في تقسيم الكتاب كان ايه؟ هو الكتاب زاخر جدا في مفاهيمه، في مباحثه، في ابوابه، تناول كل ما يتعلق بالصين، ولذلك هو كتب لمحة عن الصين. والكتاب زي ما حضرتك شايفاه ضخم جدا، لأنه هو يعني أقدر أقول ما قدمه في هذا الكتاب ولا أكون مبالغا، ومجرد عناوين للثقافة الصينية في مجالاتها المختلفة. تقريبا قعد قد إيه يكتب في الكتاب؟ هو تقريبا الكتاب هو كتبه على عدة مراحل، وبعد أن أتم طبعه وتم إصداره في الصين قام بتهذيب وتنقيح الكتاب، واضطر إلى ذلك أن هو يضيف 3 ملاحق في نهاية الكتاب حتى يكمل بعض الجوانب المبتورة أو الناقصة في ثنايا الكتاب. لذلك حظى الكتاب باهتمام الأوساط الأكاديمية والتربوية في الصين، حظى باهتمام الحكومة الصينية. ولذلك بس هو كتب الكتاب بدافع شخصي ولا بتوجهات مثلا من الجامعة أو من الحكومة الصينية؟ لا، هو بمثل هذه الموضوعات طالما أن تنقل الصين وتاريخ الصين بحذافيرها فليس في هناك توجهات حزبية أو أيديولوجية، لأن الأمر يتعلق بالواقع وبالثقافة الصينية وبالحضارة الصينية وبالفلسفة الصينية. فهي كتابة موضوعية، قراءة موضوعية للتاريخ، حتى ان الحكومة الصينية ووزارة التربية والتعليم في الصين قررت ان يكون هذا الكتاب من المواد الدراسية التي تدرس في المدارس الثانوية. بالحجم ولا بتقسيمه على مراحل؟ تقسيمه على مراحل، لأن أنا قلت في المدارس الإعدادية والمدارس العليا يعني الثانوية كل هيكون مختص بجزء من أجزاء الكتاب. طب خلينا نبدأ بالباب الأول. قسم الباب الأول لعدد من الفصول، العنوان الرئيسي كان إيه؟ هو أول حاجة بدأ فيها زي ما أنا قلت بدأ بطرف الخيط، يعني لأن اللي هو الكاتب في هذا الكتاب هو أكمل الدائرة من الألف إلى الياء، فبدأ عندي بتعريف مفهوم الثقافة عبر العصور المختلفة وعبر الأسرات الحاكمة التي حكمت الصين عبر 2000 سنة. فبدأ بتعريف هذه بمفهوم الثقافة في الصين القديمة، والصين القديمة يعني معناها يعني أخلاق، إن أنا بتابع الظواهر الفلكية، بستعين بنظامها وبدورانها الدقيق في اداره شؤون نظرهم عن الثقافه في هذا قبل الميلاد، يعني في جزء علمي شويه برضه، جزء علمي شويه طبعا، لان هم يعني هم بيندمجوا في الطبيعه لشكل كبير او بيستلموا كثير من الافكار في الطبيعه. ولذلك في البدايه ما هو كان تعريف الثقافه عندهم ان متابعه ورصد الظواهر الفلكيه، التدقيق في هذه الظواهر وتتابع دورتها، والاستعانة بهذه الدقة في إدارة شؤون البلاد. بعد كده بتيجي أسر مرحلة تانية وأسر تانية، بتبرز هنا الفلسفة الصينية، فيبدأ المفهوم يتسع بصورة تدريجية، وبنبدأ المفهوم بيخش في عملية الأخلاق، ازاي الاخلاق وان انا استخدمها في اداره شؤون البلاد. بس ليه هو في كل مرحله هو رابط ده بفكره اداره شؤون البلاد؟ يعني هو رابط الثقافه من وجهه نظره بفكره الحكم او السياسه. لان الثقافه تتجلى في ايه؟ تتجلى في الحكم، وتتجلى في الفحوص الامبراطوريه اللي هي الامتحانات يعني اللي كانت بتجريها الامبراطوريه الصينيه لاختيار افضل العلماء والدارسين والباحثين ان يتولوا المناصب الاداريه في الدوله. يعني كان هناك في اختيار، لابد ان يكون المرء يتمتع بقدرات، عنده كفاءات، عنده مؤهلات علميه واكاديميه، يكون على درايه كامله بالثقافه الصينيه وبالحضاره الصينيه وبالفلسفه الصينيه، حتى يستطيع ان يجتاز ما يسمى بالفحوص الامبراطوريه في ذلك الحين، حتى ان يكون موظفا حكوميا او مسؤولا حكوميا او يعمل في البلاط الامبراطوري. بس هنا ما كانش بيربط برضه فكره الثقافه للشعب او بالشعب؟ ما بعد كده هتتسع المفهوم بتاع الثقافه، لان كان في كل فتره كان في اهتمام بحاجه معينه، وبالتالي بيؤدي الى اتساع هذا المفهوم داخل اذهان الشعب، بل وداخل البلاط الامبراطوري او داخل الامبراطور ابن السماء. فاذا كنا بدانا بالظواهر الفلكيه، طب احنا هنبدا كده بالاخلاق ودورها في الحكم. بعد كده هيتسع المفهوم اكتر، هتخش عندي فلسفات، بعد كده هتخش عندي ان انا تطور هذه الفلسفه وظهور العديد من المذاهب والنظريات الفلسفيه، حتى هتظهر عندي ما يعرف في التاريخ واحنا عارفينه بظهور 100 مدرسه فكريه تتبارى.
فهذا هو المفهوم الثقافي، ولكن هو مفهوم يعني جذوره في التربه الصينيه. بس قدم المفهوم ده بلغه بسيطه ولا بلغه اكاديميه؟ لا، هو الكتاب اكاديمي صرف، يعني صعب للشخص العادي يقراه. صعب للشخص العادي يقراه، لان هي ثقافه ليست للشخص العادي في الحقيقه. يعني خلال مراحل تاريخ الثقافه الصينيه ليست للشخص العادي، ويمكن انا لسه بقول ان هو كان عشان احنا بنتكلم عن جزء تاريخي مرتبط بالاسرات، بالامبراطوريه، بالتغيرات اللي حصلت داخل المجتمع الصيني، يعني ده يهم اي شخص صيني او غير صيني كمان. في هذه الاونه كان معروف ان كان في لغه اسمها لغه البلاط او لغه الاباطره، او هذه اللغه مستوى اللغه مختلف. بيختلف تماما، لانها كانت لغه قاصره ليس من اجل عامه الشعب او العوام، لا، كانت هذه اللغه قاصره للبلاط الامبراطوري والناس المثقفين وطبقه المثقفين وطبقه العلماء وطبقه الدارسين والباحثين، ليس من اجل عامه الشعب. واستمرت هذه اللغه اللي هي اللغه الصينيه الكلاسيكيه القديمه ان هي من اجل الامبراطور، من اجل الدارسين، من اجل المثقفين، دون الاهتمام بالعوام او بعامه الشعب. استمرت دي، كل هذا المفهوم استمر لمده 2000 سنه، وهو حكم الاسرات الامبراطوريه او استمرار الحكم الامبراطوري في الصين، الى ان انتهى هذا الحكم باخر الحكومات، باخر الاسر الحاكمه، وهي اسره تشين سنه 1911. لما انتهى هذا الحكم الامبراطوري او حكم الاسرات الحاكمه في الصين، دخلنا في مرحله تانية. طب قبل ما نتكلم عن المرحله الثانيه، احنا قلنا الجزء الاول هو اتكلم عن مفهوم الثقافه واختلاف المفهوم من فتره لفتره او من مرحله لمرحله. بعد كده دخل المدخل الخاص بالكتاب، هو التقسيم الاداري للصين. طبعا شيء طبيعي جدا ان هو يقول لنا، يعني احنا عارفين مساحه الصين 9.6 مليون كيلومتر مربع، فهو بدا مساحه كبيره. مساحه كبيره جدا طبعا، فهو بدا عندنا التتبع الجغرافي لمساحه الصين، كيف بدات وكيف كان التقسيم الاداري الى الصين او الى الامبراطوريه الصينيه، وبعدين ازاي توسعت هذه الامبراطوريه بصوره تدريجيه واصبحت بتضم عندي اراضي جديده. فلذلك الصين كانت بتتسع اراضيها مع كل اسره حاكمه بتاتي، او مع كل اسره قويه تستطيع ان تغزو الدويلات. نعم، كانت بتضم الدويلات الضعيفه اللي هي بتكون بجوارها، وبالتالي بتتسع ارجاء هذه الامبراطوريه او هذه الاسره الحاكمه في ذلك الوقت، حتى تشعبت الصين بهذه المساحه الكبيره. بس التقسيم الاداري مقصود به فكره ان هو قسمها لعدد من المقاطعات، وكل مقاطعه فيها عدد من الاقاليم. نعم. مثلا هو بدا بعد كده، هم عندهم التقسيم الاداري، بدا يقسم الاول هذه المساحه الشاسعه الكبيره جدا، بدا يقسمها شمالا وجنوبا وشرقا وغربا. يعني حتى نقول ان اهل الشمال بيختلفوا عن اهل الجنوب، حتى في العادات، في التقاليد، اي بلد كده الشمال مختلف عن الجنوب، في الجو وفي عادات الناس، وبل وفي الزراعات، فبدا يقسمها شمال وجنوب. بعد كده قسمها شمال، بدا يدخلها مقاطعات، والمقاطعه هي مساحه كبيره، او هي اكبر وحده اداريه بتبقى موجوده، المقاطعه. بعد كده بدا المقاطعه تقسم الى محافظات، بعد كده يقسم المحافظات الى اقاليم او الى مدن بالاحرى، بعد كده بدا يقسمها الى بلدات او بلده، بعد كده بدا يقسمها الى ايه، الى قرى. وما زال هذا التقسيم الاداري موجود عندي في الصين لحد دلوقتي، على تقريبا اكثر من 36 مقاطعه و5 مناطق ذات حكم ذاتي. يعني ايه ذات حكم ذاتي؟ يعني مستقله عن الاداره الصينيه؟ لا، ليس مستقله، لا يوجد في الصين استقلال. لا ما المقصود هو هناك بعض هناك 5 مناطق في الصين بتمنحها الحكومه المركزيه في بكين الحكم الذاتي، نتيجة بيكون عندي مثلا ان هذه المناطق بيكون فيها نوع من الاقليات او القوميات بتمثل النسبة الاكبر او الكثافة السكانية الاكبر، فالحكومة المركزية في الصين بتطلق لها العنان في إدارة شؤون هذه المقاطعة أو هذه المنطقة حسب أحوال وظروف وعادات هذه المنطقة، ولكن كله بيتم تحت إشراف ورقابة من بس ال5 مقاطعات دي متغيرة كل فترة ولا هم مقاطعات؟ لا هي ثابتة، لأن الناس اللي فيها هم وظروفها وأحوالهم هم. يعني مثلا عندي مثلا مناطق بيكثر فيها السكان المسلمين، فدي بالنسبة الكثافة السكانية الأعلى تكون من المسلمين، فبيدوا مثل هذه المناطق حكم ذاتي بنلاقيهم، لكن تحت إشراف الحكومة المركزية في بكين. ده الجزء الخاص بالتقسيم الإداري اللي هو موجود في الكتاب. التقسيم الإداري اللي هو عامله في الكتاب. إزاي تدرج هذا التقسيم؟ طبعا بالاتساع.
ازاي كل امبراطوريه او كل اسره حاكمه قويه كانت بتيجي وبتستطيع ان هي تغزو وان هي تضم الاراضي المتاخمه للاسره او للامبراطوريه الصينيه، استطاعت ان هي تتشعب عبر مراحل التاريخ. الجزء اللي بعد كده هو قدم مسميات لبعض الاقاليم والمقاطعات وسبب التسميه، زي ما احنا بنقول مثلا الشارع ده اتسمى ليه بالاسم ده. طبعا الصين عندها التدقيق الصارم والحازم في اختيار الاسماء، لان ده موجود عندهم في الفلسفه الصينيه. لابد اطلق الاسماء المسميات على الاسماء الصحيحه حتى استطيع نعرف الاشياء باسمائها، ما يكونش في عندي ابهام او غموض. وبالتالي كان اختار الاسماء دقيق جدا حتى في اختيار اسماء الاشخاص، وده اللي هنتكلم عليه بعد كده، ازاي الاسماء الصينيه بيختاروها، يعني اختيار مش اختيار بسيط او تلقائي، لا اختيار صارم جدا في اختيار. طب في قواعد لاختيار الاسماء الخاصه بالمدن او المقاطعات؟ بالمدن هو بيشوف المدينه دي مشهوره بايه، او موقع المدينه الاستراتيجي دي مشهور بايه، او موقعها بالنسبه للصين جنوبا او شمالا، او موقع هذه المقاطعه او هذا الاقليم بالنسبه لجبل مشهور، او بالنسبه لبحيره مشهوره، او بالنسبه لحادثه تاريخيه مشهوره. فبيكون لكن مش ممكن تكون مرتبطه باسم شخص او اسم عائله؟ لا صعب لا ليه صعب جدا، لان احنا عارفين الصين وده اتكلمنا في حلقات وقلنا ان الصين تهتم بالجماعه لا تهتم بالفرد. لان هم هناك الايديولوجيا قايمه على الجماعه، والجماعه تنجح بجهود الجماعه وليس بالجهود الفرديه. ودي ايديولوجيا ودي عقيده في الايديولوجيا الصينيه. بس من السهل ان يغيروا كل شويه مسميات المقاطعات؟ هي لا تتغير، هي لم تتغير، لان مثلا انا بقول مثلا مقاطعه كذا جنوب البحيره، فهذه البحيره موجوده منذ القدم الى الان، حتى ان الاسم موجود ان هذه المقاطعه معناها جنوب البحيره. مثلا هقول مثلا المدينه الفلانيه او الاقليم الفلاني اسمه كذا نسبه الى وجود جبل مشهور، هذا الجبل موجود الى الان خلاص ما اتغيرش فلا يتغير. طب اسماء الشوارع متغيره؟ اسماء الشوارع لا تتغير، لان هي دائما بتكون مرتبطه بالواقع بتاعهم، ليس مرتبطه بافراد زي ما عندنا هنا. فما فيش نفس. بس هنا بيكون نوع من انواع التكريم، شخص قدم حاجه للوطن فبنسمي المنطقه اللي اتولد فيها او مسقط راسه باسمه. ما عندهمش هم، هو تكريم الفرد بيكون في اطار التكريم العام للجماعه. الجزء اللي خاص بعد كده كان خاص بتسلسل الاسر التاريخيه الحاكمه في الصين، وده تاريخ طويل جدا. هو تاريخ طويل جدا. هو بدأ طبعا احنا عارفين اول اسره اتكونت في الصين 23 قبل الميلاد. يعني هو بدأ من المرحله دي؟ بدأ بالمرحله دي نعم، ولذلك الكتاب ضخم جدا يعني. بس بيكتب باسهاب ولا في تكثيف بقى للمعلومات؟ هو في حضرتك يعني انا زي ما قلت انا بعتبر هذا الكتاب عشان ان انا افهم الثقافه الصينيه هو مجرد عناوين للثقافه الصينيه دون ان ادخل في التفاصيل بدقة كبيرة أو بتفصيل شامل، ولكن الكتاب يعني وجبة تكفي لأي واحد عايز يعرف الثقافة الصينية. بس الأحداث الكتير والأسماء الكتير والتواريخ الكتير دي مش هتخلي الشخص يعني هيتوه. نعم أكيد. أنا أشرت إلى ذلك في المقدمة. قلت إن أنا عندي الأسماء كتير جدا، أسماء الأماكن، أسماء الأسر، أسماء المقاطعات، حتى أسماء الاختراعات باللغة الصينية بتكون صعبة جدا، وأنا حافظت على هذا النطق الصيني بحذافيره في خلال الترجمة، من رغم ان انا كنت اخشى من اسماء الاشخاص والمقاطعات والمدن واسماء الكتب برضو اللي هو استشهد بها اللي هي ملهاش ترجمه. ولذلك قد يجد القارئ مثلا بعض الكلمات ثقيله في النطق بالنسبه باللغه العربيه، ولكن انا حاولت جاهدا الحفاظ على الروح الحضاره الصينيه داخل الكتاب، فبقدر الامكان مع تبسيط هذه المعلومه او تبسيط هذه الاسماء باللغه العربيه حتى يعني. بس بعد ما اي شخص او القارئ المتخصص او القارئ اللي عنده اهتمام بالثقافه الصينيه هيقرا الكتاب، ايه نقدر نقول الخصائص اللي هيخرج بيها يقول دي خصائص الثقافه الصينيه من زمان لحد دلوقتي؟ هو هيعرف اول حاجه ان الثقافه الصينيه اولا هي ثقافه اخلاقيه في المقام الاول، بتقوم على الفلسفه وعلى التعليم وعلى الاراء،
تاني حاجة هتواصل بقى ان الثقافة الصينية هي ثقافة جماعية شاملة في المقام الاول، ليست ثقافة فرد او تعاليم فرد. هيوصل في البداية من بداية الكتاب وخاصة في عندما يقوم المؤلف ويقدم لنا المدارس الفكرية التي قامت في الصين او الفلسفة في الصين، هيعرف ان كونفوشيوس هو اهم شخصية تاريخية فكرية وهو حكيم الصين في المقام الأول، وإن التعليم بتاعته سيطرت على الصين كلها لحد وقتنا هذا. بيعرف برضو إن الثقافة الصينية بتهتم بالمتعلمين ولا تهتم بالنزعة العسكرية. الثقافة الصينية لا تهتم بالميتافيزيقيا يعني في الغيبيات، بل طب هي الجزء الاقتصادي داخل في الثقافة؟ في الثقافة، ولكن مش في الجزء الاقتصادي بتاع الصين بتاع الايام دي بتاع الانفتاح. لان هم كانوا ايام زمان يعني كان الوضع مختلف. كان الوضع مختلف، كانوا التجار بيأتوا في مرتبة ثانية بعد المثقفين وبعد الفلاسفة بس نقدر نقول ان رأس المال كان ليه دور في الثقافة الصينية على مر تاريخها. ده شيء طبيعي، لان احنا زي ما احنا قلنا لما بفتح الشباك، انا كنت قافل الشباك بتاعي، الصين كانت في عزله اكتر من 50 قرن، بفتح الشباك بتاعي فبيبدا يخش عندي تيارات جديده، بيبدا يخش عندي فكر جديد بتاثر بيه الفنانين، بتتاثر فيه السينما، بتاثر فيه المسلسلات. بل والادهى من ذلك ان في التلفزيون الصيني بيعرض مسلسلات اجنبيه، يعني بيعرض مسلسلات من اليابان، بيعرض مسلسلات من كوريا الجنوبيه، بيعرض بعض الافلام اللي هي المترجمه من الغرب، فبالتالي ان هي بتأثر كتير جدا في فكر المؤلفين حتى اللي هم بيألفوا السيناريو او في فكر المخرجين الصينيين، وبذلك وبتضطر الصين ان هي لازم تواكب مثل هذه التغيرات حتى لا تظل ان منكفئة على نفسها داخل الفكر الصيني، وبل هي عايزه تواكب السوق العالمي للسينما، عايزه تشارك في المهرجانات الدوليه بتاعه السينما، فلابد ان السينما الصينيه تتغير وتواكب، ولكن هذا لا يؤثر على الفكر الثقافي الصيني اللي هو موجود فيه، بل بنعتبره اضافه بعد اللمحه اللي قدمها لتاريخ الاسرات من 23 قبل الميلاد. الجزء اللي بعد كده او الفصل اللي بعد كده كان بخصوص ايه؟ هو بدأ بعد كده يتكلم لنا وده احنا اتكلمنا فيه، اتكلم عن الاسماء في الصين، الاسماء والالقاب الاسر والكنى ازاي بيتم اختيارها. وبرضه نقول حاجه في الحلقه دي مهمه جدا للمستمعين، ان كتابه الاسماء في الصين على عكس كتابه الاسماء عندنا تماما. يعني في البدايه الصينيين يكتب الصينيون لقب الاسره او لقب العائله، يعني بالعكس مش بالعكس، ماشي بالعكس. وبعد كده بيجي اسم الاب، في اخر حاجه اسم الاب، وبعد كده بيجي طب هو قدم ليه السبب ده؟ لا دي عاده صينيه، دي عاده صينيه، وزي ما وبرضه هو ده حضرتك نابع من الفكر الجماعي، ان العائله او هي الاساس، هي الاساس، هي النواه بتاعه المجتمع وليس الفرد. فلذلك هو عمليه تقدير واحترام وتبجيل للقب العائله او لقب الاسره او لقب القبيله، في ان انا بحطه في الاول، لان هذا اللقب لا تغير، يعني مهما تبعت الاجيال داخل هذه الاسره ثابت. برافو. فبالتالي واخد هذا اللقب، فكل العائله باللقب الاساسي، باللقب اللي موجود في الاول في الاسم، وبالتالي انا استطيع بسهوله جدا. بس ما فيش اختصار ممكن لقب العائله مع اسم الشخص في المعاملات مثلا اليوميه؟ لا، هو يعني حتى هو لقب العائله انا ممكن انادي بيه الشخص، يعني لقب العائله ممكن انادي بيه الشخص دون اسمه، وده بيكون احترام وتبجيل اكتر للفرد. فعشان كده حضرتك ممكن نلاقي اسم باسم الصيني ثنائي التركيب وثلاثي مركب. قليل جدا ما فيش فيه رباعي، ما شفتش. هو اكتر حاجه بيكون ثلاثي. في مقدمه الحلقه ان هو لمحه للثقافه الصينيه، بس الكتاب ضخم شويه، واعتقد محتاج حلقه ثانيه عشان نتكلم باستفاضه على الجزء الباقي من الكتاب، اللي يمكن وقفنا على الجزء الخاص بالتاريخ الخاص بالاسرات واسماء المقاطعات واسماء الاشخاص، وده اهم شيء في الصين تاريخا وديموغرافيا وجغرافيا، مع الجزء الخاص بخصائص الثقافه الصينيه. نعم. في النهايه بشكر وجودك معنا النهارده دكتور عبد العزيز حمدى، رئيس قسم اللغه الصينيه بكليه اللغات والترجمه. شكرا لوجودك معنا النهارده. شكرا لحضرتك. مشاهدينا شكرا ليكم، والاسبوع الجاي حلقه جديده من برنامج الجسر. الى اللقاء.